أصحاب البشرة الجافة قبل ما ينامون لازم يسوون يعني جدول بشرتهم الجافة، الدهنية إلها بعض النقاط حتى تتخلص من الدهون الموجودة، لكن الجافة مشكلة. الدهنية ما تتعرض إلى تجاعيد بسرعة وإلى شيخوخة مبكرة. الجافة تتعرض إذا ما تلحقتوا عليها وظليتوا تخلون مرطبات حتى لا تتكسر، يعني شلون تقول تتكسر الوجه، هاي يقسم شلون ما نسميها احنا. فبهالحالة شو نسوي؟ قبل ما تنامون دائما سواء الشعر او البشرة، نحكي على البشرة. الشعر ممكن تخلوا له مرطبات وانتهى الموضوع، اما البشرة فيحتاج الى تنظيف بعدين ترطيب والمرطب اللي يوالم البشرة. تمام. هسه اول شغلة ننظف وجهنا، خاف اكو بيها بقايا ميك اب او من يوم الكامل اللي احنا بيه حتى لو مدخلين ميك اب، طبعا رجال ومرأة، انا احكي الميك اب للنساء. اما هسه نبلش ننظف البشرة. غسول. اكو فيلم على قناة 2 يموج، شو اسمه؟ من بين اسمه. نظف البشرة من البقايا ميك اب، اذا كانت مرة يعني حتى لو تغسلين وجهك لازم تنظفيه بغسول يوالم. والرجل نفس الحالة، لأنه الرجل ما يخلي ميك اب، طلعت برا ويرجع يغسل وجهه ويخلي هاي الغسول المناسبة اللي ما تكون بها رغوة. تمام. خلصنا من هاي، نيجي نخلي فيتامين سي. عملية كلش سهلة. طبعا هذا القطن موتني، كل ما اشتري قطن. هسه شو نسوي؟ نخلي قناع الوجه اللي يرطب البشرة، وخلينا القناع اللي يرطب البشرة لحين ما يكمل بشرة الترطيب نرطب الشعر. هاي الطريقة تدلكون الوجه. شوفوا هاي المنطقة تتعودون دائما من انتو صغار ظلوا هيك تسووها حتى لا تصير هاي الكسرة هنا. انا من كنت صغيرة ما تعودت نفسي اسوي هيك، شوفوا صارت عندي خط هنا، فتعلموا من هسه تسووه حتى ما يصير عندكم. نخلي مرطب فقط، مرطب بشرة اللي يرطب البشرة الجافة، نوزعها. قاعدة البيت. هسه خلصنا. صيح. خلصنا وخلصنا واكلكم. تصبحنا على خير. رطبناها.